مستمرين معاكم؟ إلى أخي الشهيد عندما استعجل الموت في القبض على روحه الناعمة، فناديته بصوت متعب: رايح وين؟ رايح وين؟ عمرك مو عمر تابوت، على دين الموت ياهو الداق لك بيبان، المفروض اسمك تشيل البلابل صوت، مو صياح ينشال بحلق نسوان. زفوك القبر وانت على ذمتك ياس، وعفت بعدك برد شله ورجي فغصان. يتمت الورد حلبي خريف جفاك، الندب لياك حالف ما يطب بستان. يتمت الورد حلبي خريف جفاك، الندب لياك حالف ما يطب بستان. صدرك والرصاص التقى حار بحار، اعرب وشايل بروحك كلها للديوان. يا المطشر حكي على الناس يستر عيب، من كان الحكي يدور له طار لسان. يا اول باب ما شارك بكسر ضلوع، يا انسان بوقت بي صعب تلقى انسان. وسولف لي علي في شلون حال الغار، بالفردوس هم صاروا إلك صحبان. ويا من تمشي قايد من تسولف بيش، هم تشتاق صدرك دافل وبردان. وقل هناك هم عندكم نسيت غروب، ويجي ببالك وتذكر قعدة الخلان. هنيالك علل زفك الحور العين، وجبرائيل يقرأ بزفة القرآن. انت معنون قصيدتك الى روح الشهيد سعيد علي رشم الساعدي الله يرحمه، رحمة الله على روحه، وتليق بعلي رشم المجاهد والشاعر. هذه الأبيات اللي عطرت أجواء المكان حقيقة، ما يخص القصيدة السلاسة والترافل بها. يا أول باب ما شارك بكسر ضلوع، هاي الصورة طبعا هي من أستاذ رياض. بس أكو ويا من تمشي قايد من تسولف، ويا من تمشي قايد من تسولف بيش، هم تشتاق صدرك دافل وبردان. هاي السلاسة والانسيابية والموسيقى ما يجيدها إلا الفارس، الله يسلمك، إلا الشاعر. الله يخليك. اللي يتمكن من ناصية الوزن تمكن الفارس من صهوة الجواد. الله يسلمك. وانت شاعر مبدع، واتمنى لك مستقبل، واظن واجزم بانك سيكون لك مستقبل باهر. الله يسلمك. انا احز لك على هذا الوفاء حقيقة، وهذا الشيء الجميل اللي عالجته بشاعرية عالية، بدليل انه مرات اللي يبكي يعني تنزل دموعه، بس دموع آسيا طفرت عليه. الله يسلمك. مبارك لك يا رب. الله يخليك. مبروك. طبعا يعني قصيدة جميلة ومؤلمة وبها درجة كبيرة من الوفاء. الله يسلمك. وإحساسك غلب عليك. الله يسلمك. مبروك. قرار الرحمة والنور أكيد. الله يرحمه للشهيد علي رشم، هذا الإنسان المجاهد اللي ضحى بنفسه في عمر الورود من أجل الوطن. وتحية لك لهذا الاستذكار العظيم، ولدموع آسيا على أخي وصديقي علي رشم الرحمة والنور. الله يرحمه إن شاء الله. قصيدتك مليئة بالوجع وبالصور. أنا أشكرك. الله يخليك. شكرا لك.